السلام عليكم. كما شفتوا قبيلة اننا درنا داك التيست ديال لي فيش، او لا نقولوا بانه اخترقنا او درنا فعلنا واحد لي بان في السيارة باش نعرفوا الدور ديال كل فيتشا الدور ديالها في الموتور. يعني الدور ديال فيتشا ديال الهوائي، ديال السنسور ديال الهواء، ديال الفرفرة. وشفنا تيستور ثاني اللي هو ديال الكونترول ديال الهواء اللي داخل الموتور. وشفنا تيستور الثالث اللي هو ديال الفالفولا ديال الزيت ديال لافونس، لافراكام. اذا حيدنا هاد الفيتشات هادو الثلاثه، وحيدنا الفيتشا الاخرى ديال الهواء ديال الموتور ديال الهوائي ديال الهواء. حيدناهم باش نعرفوا لي بان كيفاش يتفاعل الموتور مع هاد لي بان. اذا المفروض اننا ملي حيدنا هادوك الفيتشات، يعني كاننا درنا واحد البان، افتعلنا واحد البان في الموتور ومن بعد صلحناه، يعني افتعلناه وصلحناه في نفس الوقت. اذا في هذه الحاله هذه ملي غادي نجي للكمبيوتر ديال السياره، غنجي للكمبيوتر ديال السياره، غادي نلقى بانني راه عندي عطب في السياره. ملي غادي ندخل نبغي نشعل السياره، غادي نشعل السياره دابا، نشعل السياره ونشوف شنو عندي في اذا هنا تتشوفوا شاعلين عندي بشكل عادي لامبا ديال الزيت، لامبا ديال الموتور، لي بان ديال الموتور، ولامبا ديال الباتري، وهنايا ديال الفران امان، وهذه ديال السانتور ديال السنطه ديال السانتور ديال الموتور ديال السائق. اذا هنايا مازلنا ما شعلناش الموتور، يلا درنا سميتو. اذا اللي تيهمنا هو هاد البوله الصفراء. هاد البوله الصفراء هي اللي عندنا الموضوع ديالها اللي غادي ندير. اذا غادي نديماريو الموتور ونشوفوا واش هذيك اللامبه الصفراء طفى او لا تبقى شاعله. الا بقات شاعله غادي نديرو تيستور او بي دي مره ثانيه، ويعطينا، ومفروض يعطينا لي بان اللي كانوا، ونشوفوا نيت هادوك لي بان، ومن بعد نمحيوهم باش ما تبقاش عندنا شاعله. الا كانت عندنا هاد البوله شاعله، كيفاش حنايا نحيدوها من طابلو دو بور من بعد ما نصلحوا الاعطاب اللي كاينه في السياره. اذا غادي نديماري ونشوفوا واش غادي يطفى ولا لا. بسم الله. اذا السياره كما تتشوفوا البوله ديال الباتري طفات، البوله الاخرى ديال الزيت طفات. اذا الفران امان باقا، الفران امان راني شاد الفران امان، ها هو نحيدو، ها هي طفات. وهذه ديال السانتور حتى هي ديال السانتور ديال السمطه، يعني بلا ما ندير السمطه باش تحيد. دابا ندير السمطه عاد تحيد، ندير السمطه. اذا هذه لما السمطه الا ما درناش غادي تبقى تكلوكسون علينا طا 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 طا. نديروها نشوفوا ومن بعد نحيدوها باش تبان لكم. لا هذيك راه ديال السمطه. اذا ها هي طفات، اذا هذه طفات، هذه طفات. اذا حتى شي حاجه ما بقات شاعله الا البوله ديال. اذا هذه ديال الضوء ماشي مشكل، هذه ديال الضوء حيدوه. اذا هذه بقات شاعله بوحدها. هاد البوله هذه اللي شاعله بوحدها هي ديال لي بان اللي درنا حنايا، ديك لي بان اللي درنا وصلحناهم في نفس الوقت. اذا غادي نجهز الجهاز ومن بعد نشوفوا كيفاش اولا غادي تبقاو معايا هكذا نشوف الا كاين مشكل.
نشوفو إشكال. عندنا مشكلة في هادي. غادي نشوفو نجهزو الجهاز. كما تلاحظوا الآن غادي نركبو الجهاز ديالنا في الفيتشا، في الفيتشا هادي نركبوها هنايا. الجهاز ديالنا هو تيشتغل، إذا يشتغل. شوية ديال كاين شوية البرد. إذا انت تشوفوا الجهاز ها هو قريب شوية بالنسبة ليه، قريب. نبدا نحطوه هنايا. نديماري موتور هو الجهاز. إذا كما تشوفوا دابا ها هو عندنا هنايا. غادي نشوفو كيفاش غادي يعطينا المعلومات اللي كاينين في الشونطرا ديالنا، علاش هذيك البوله صفراء شاعله. اذا هذا هو الاشكال اللي عندنا. اذا غادي نديرو اوكي، نديرو اوكي. ها هو التيست ديالنا هو خدام. مثلا ندير كاين البوله ضو شويه. هو تيدير الفحص، تيفحص لينا في لي بان اللي كاينين. ها هو كما تتشوفوا، هو عطانا بوله حمراء، عطانا بوله صفراء، يعني البان اللي جايين لي بان كود. غادي نشوفوا لي بان كاينين. لي بان ها هو تيعطينا الصفر، تيعطينا الاحمر. اذا تيعطينا البان اللي كاينين والبان اللي جايين. اذا نديرو اوكي. ليكتور دي كود، غنشوفو هاد ليكتور ديال لي كود. نديرو اوكي. ها هو اذا هنا كود الاول تيعطيك. ثانيا sonde de température. Là, il y a sonde de température de l'air, admission value d'entrée trop élevée. أو سميت شتو ندير شوية ديال الضو. فهمتي، يعني 0 113. هنا تندير يديا ممكن مع الضو. يبان لكم شوية مزيان، يبان لكم شوية مزيان. sonde de température de l'air, admission valeur entrée trop élevée، يعني دخل الهواء كتير بزاف. في الوقت ملي حيدنا هذيك الفيتشا ديال الكونترول ديال الهواء، راكم شفتوا بانه دخل الهواء كتير. اذا نشوفوا البان الثاني راه كاين عاطينا بزاف. الكتروفان دو بيرج
électrovanes de purge, carestar, circuit ouvert كما لاحظتوا سميتو بي او بي 0 444 هذاك الإكتروفان اللي درنا حنايا حلينا ديال الزيت. capteur de pression d'absolu du collecteur d'admission, capteur de pression atmosphérique d'entrée trop basse. يعني راك شفتو حيدنا هذاك الكابتور ديال الفرفرة. capteur de position papillon هذاك الكابتور de position de papillon. Puis capteur de position de pédale accélérateur la même chose. valeur de entrée trop élevée. Contacteur de position du papillon P. Contacteur de position du pédale d'accélérateur, valeur entrée trop élevée. شلنا حيدنا كابتور لا ميم شوز لأنه حيدنا ورجعنا. كابتور كونتاكتور دو بوزيسيون دو بابيون دو بيدال d'accélérateur. إذا هادشي هادو هما الأمور اللي شفنا. درنا البان وحيدناهم فهمتينو. درنا البان وركبناهم وديمارينا الطوموبيل وهو يطلع لينا هذاك الديفو عندنا. اذا هنا هاد لي بان هادو ما خصوش يبقاو عندنا شاعله ديك البوله متبقاش عندنا شاعله. غادي نديرو هكذا غنديرو هكذا نديرو افاسي. ها تتشوفو افاسي دي كود افاسي دي كود. غادي تشوفو افاسي دي كتير دي بان راه قريناهم راه بالخضر. افاسي دي كود حنا نديرو ليفاسي دي كود نديرو ليفاسي دي كود نديرو لي اوكي. ها هو قالك افاسي ريميتر en formant des diagnostics concernant l'émission vous dites sur اوكي. نديرو لي اوكي. حنا صافي حنا بغينا نمحيوهم نديرو اوكي. voyez tourner contact à l'image on et le moteur arrêt. Appuyez sur la touche entrée pour continuer. OK. Je vais OK. Traitement. D'abord, de traitement. Information. Diagnostic concernant l'émission a été effacé. شفتوا الميساج اللي جانا. وإلا بانت لكم مزيان مع البورا. إذا تنعتقد أنه غادي يبان لكم. أيوا دابا أوكي دابا مزيان. L'information diagnostique concerne à l'émission a été effacée. يعني هذاك المعلومات داك الديagnostic اللي درنا المعلومات تمحاو من الكمبيوتر. إذا أوكي إيشي نخرجو في حالتنا. Êtes-vous sûr de quitter l'information? OK. إيشي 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 OK. الوغ الآن حنا شفنا العملية ديال الإفاصة. غنشوفو هنا باقيين. غادي نعاودو نديماريو الموتور نشوفو واش هادوك البولا واش غادي تبقى شاعلة ولا تطفى معنا. حنا دابا الكمبيوتر قال لينا بأن الكمبيوتر حنا محيناهم. غادي نشوفو واش تمحاو بالفعل نيت. إلا تمحاو راه غادي تطفى. إلا ما طفاتش يعني راه ما تمحاتش.
شوفوا الآن الموتور هو أمارش وكلشي طفى، يعني البولات راهما طفاو، مكاينش يعني تمحاو من الكمبيوتر من ديال السيارة، يعني ما عندناش حتى شي بال ما عندنا دابا الآن. تشوفوا الكونتور هو باقي هذاك ديال سميتو ما عندنا. إذا إلى هنا عرفنا كيفاش نمحيو لي بان من الكمبيوتر ديال السيارة بواسطة جهاز اختصاصي في هذه العملية. كما تنشوفوها هو الآن باقي مبرونشي مع السيارة. هو تعطينا بولة خضراء، هي هنايا تشوفوها. تسمح لها التصوير لأنه تنصور بيديا وتنخدم بيديا إلى آخره يعني. تنتمنى أن قدام يكون عندنا إذا هنا تنشوفوا البولة خضراء بأنه تم كل شيء على ما يرام، يعني كل شيء ما عندنا حتى شي مشكل في السيارة، ما عندنا حتى حاجة، كل شيء تمحى، ما كاين حتى شي حاجة شاعلة. إذا عرفنا كيفاش نديرو ديكنوستيك بهذا الجهاز هذا وبيدي جهاز يعني مفروض أي شخص أنه أي ميكانيكي يكون عنده في السيارة ديالو، لأنه دابا السيارات جداد يكون عنده في السيارة. والجهاز يعني سهل في الاستعمال ومفيد، يعني حتى إلا ما قدرتيش تصلح السيارة ديالك بوحدك، مهم تتعرف المشكل فين كاين، تتمشي عند الميكانيك تتقول ليه ها عندي وعندي، يعني بلا ما يقول لك عندك كذا ولا كذا، لأن هادشي ديال الإلكترونيك العطب يعني تيكون بسيط، ولكن تتمشي تدور على واحد الحوايج كتار بزاف، يعني تتمشي تدور للديمارور الدينامو هادي وفي الاخير تلقاها من شاكمه ولا تلقاها من فيشه خيط مقطع ولا شي حاجه. يعني هذا هو المشكل. يعني ملي تدير نتايا واحد ديكنوستيك ديالك وتتعاود دير واحد ديكنوستيك وتتعاود دير واحد ديكنوستيك، يعني تتعرف على السياره ديالك مزيان، تتسوقها مزيان. الا كنتي تتسوقها بوحدك راك تعرف شنو. اذا بحال الطبيب لا ميم شوز الطبيب مثلا ملي تمشي عند الطبيب تيقول لك سير دير تحليلات ديال الدم، تدير ليه التحليل ديال شنو اللي تيطلب لك التحليلات ديال الدم في الاول. الطبيب يطلب لك واحد التحليله بسيطه ديال مثلا نقول ديال 50 درهم، سير دير لي التحليل ديال هاد التحليلات. اش يقلب لك؟ تيقول لك تيشوف لك غير واش عندك السكر، واش عندك الملحه زايده ولا الكالسيوم ولا البوتاسيوم ولا الاملاح المعدنيه ولا كذا. صافي هاد المسائل قليله، 3 تحليلات ولا 4 تيقول لك دير هادو. ملي تجيب هذوك التحليلات الاربعه تيقول لك هادو مزيانين وباقي مريض وتيزيدك واحد اخرين 2 تحليلات اخرين عاوتاني ولا 3 اخرين في واحد مجال اخر ديال التحليلات ديال الدم، مثلا هادي ولا هادي ولا هادي ولا هادي. تتعاود ثاني تيقول لك دير لي التحليلات الاخرى ديال الحساسيه، عاد توصل العطب المرض ديال الانسان. اما تحليله وحده ما كافياش. اذا تيست واحد بالنسبه للسياره غير كافي بانك باش تعرف بانه العطب في السياره او لا اين يكون في العطب في السياره. اذا هذا الجهاز هذا ماشي ديال تنديرو حنا الاشهار، وانما عجبني وشريته، وانا بغيتكم نتوما تستافدوا منه وتشريوه. وإلا عندكم القدره بانكم باش تشريوه، ما عندكمش قدره اتصلوا بينا ونعطيوكم الموقع فين منين شريناه، ولا نشريوه لكم ونجيبوه لكم حتى لعندكم. اللي تنعرفوه مرحبا بين نجيبوه ليه، وهذا هو اللي كاين. اذا كما تلاحظوا انه الاوبيدي عطانا بوله خضراء، يعني عطانا لوتوريزاسيون باش نحركوا السياره كما بغينا، ما عندنا حتى شي عطب. وحنا نتمناو تكون السياره مليحه. ولا هنا ناتي الى نهايه هذه الحلقه هذه من حلقتنا ديال الديكنوستيك ديال السياره، نهايه اخر فيديو هذا ديال الديكنوستيك ديال السياره، ومع مواضيع اخرى ان شاء الله. اذا كان شي اشكال اخر او شي حاجه اخرى جديده نناقشوها مجموعين. ونقول لكم شكرا للمتابعه من القناه الشموليه، ونتمنى انها تكون شامله في جميع المواضيع
وإلى اللقاء، وفي لقاء آخر إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.